ما كملتش في الحضانة بسبب الأهالي خافوا على أولادهم مني، طلبوا إدارة الحضانة يعني بإن أنا أمشي منها، إلا إن هم يسحبوا أولادهم من الحضانة. بعد كده بفترة دخلت المدرسة بقى، كانت مشكلة أكبر شوية. التنمر كان شديد جدا، حتى المدرسين كانوا بيبقوا خايفين من التعامل معايا. العامل نفسه كان شديد جدا وكان صعب، انك تدخل المدرسة في ابتدائي يجروا كلهم قدام منك كأنك انت الشبح مثلا. أنك سر عند الله بينك أنت وبين الله، أنك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله. كانوا طالبين في المدرسة حفلة لعيد الأم، فلما سمعوا صوتي طلعوني في فقرة ونجحت جدا وسمعت جامد جدا يعني في المدرسة، وبدأ الإقبال يبقى شديد عليا أكتر. من وأنا عندي 4 سنين بدأت أفهم يعني أنا عندي إيه، عندي مشكلة خلقية في الوجه مش حاجة في العقل، واتأكدت يعني من خلال تعاملي مع الناس، وبدأت الحياة تمشي معايا كويس يعني. صورت الفيديو ده وبدأت إن أنا أنشره. بدأت بقى يعني إيه، كنت واثق من نفسي، عارف إن الفيديو هيعمل مشاركة كويسة. الحمد لله يعني جاب تفاعل كبير جدا. أول يوم ليه جاب 30,000 لايك. حبيبي دائم. الأول ما كانش في حد بيفهم أنا بقول إيه أو بتكلم إزاي، كان لازم الشخص دوت يبقى قدام مني مثلا على بعد متر ولا حاجة، وأعيد له الكلمة مرة واثنين وثلاثة عشان خاطر إيه يفهم أنا بقول إيه. كان ليا أصدقاء في المنطقة كنت بروح ألعب معاهم، كنا بنروح المسجد الكتاب، بدأوا يعلموني إزاي أصلي، وبدأت إن أنا عن طريق الصلاة أراسل لربنا، أشتكي له من الحاجات اللي أنا المفروض إن أنا أشتكي لأي حد منها. بس طبعًا لو أشتكي لحد تاني مش هيداوي الآلام زي ربنا. تنمية الموهبة إن شاء الله في الفترة اللي جاية هتكون عن طريقة دراسة المقامات، وهتكون عن طريقة الحفظ المتواصل، وعن طريق إجراء العملية اللي هتتم، لأن دوت شيء أساسي اللي هو يتم كعامل تنفس، وكشيء تاني اللي فيه بعض الحروف بتخرج من الأنف، فلازم عملية المناخير يتم تنفيذها. لمشاهدة المزيد من قصة إنسان اشتركوا في القناة وفعلوا الجرس، وإذا أعجبكم الفيديو شاركوا الرابط مع أصدقائكم واكتبوا لنا آراءكم، وإذا كانت لديكم قصص تودون مشاهدتها على قناتنا أخبرونا عنها في التعليقات.